لغاية رمضان لأي سبب كان يجوز انه يؤخرها، تفضل في رقبته. تفضل في رقبته. نعم. سيدي الكريم، أنا يعني عندي سؤال أو عدة أسئلة عن صلاة القيام أو التراويح. نعم. برضه عايز إجابات برقية، لأن عندي موضوع كده شفته في الجورنال عايز أسأل فضيلتك فيه. صلاة القيام كم ركعة؟ النبي صلى الله عليه وسلم لما ترك الدنيا وانتقل إلى الرفيق الأعلى ما زاد في رمضان ولا في غير رمضان عن 11 ركعة إلى 13 ركعة. يعني كان بيصلي 8 ركعات ثم يوتر بثلاثة، وعلى ذلك فهكذا ترك الناس. إلا أن سيدنا عمر رضي الله تعالى عنه جمع الناس على أبي بن كعب على 20 ركعة، وكانوا يقرؤون بما يساوي جزءا. وكان لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعارض جبريل في رمضان القرآن كله، يبقى إذن قالوا طب نخلص القرآن في رمضان، وقال نعمة بدعته. وأخذ الأئمة الأربعة التراويح 20 ركعة، وصارت بها السنة إلى يومنا هذا في الأزهر وفي الحرمين وفي طنجة وفي جاكرتا أن التراويح 20 ركعة. وعلى ذلك فمن صلاها 8 نعم فمن صلاها 8 فقد يعني تمسك بالحال النبوي الأول، ومن صلاها 20 فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول خذوا بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، سنتي وسنتهم، فكلاهما على خير إن شاء الله. طب اللي بيصوم وما يصليش يا مولانا حكمه إيه؟ صلاة هذه طاعة وهذه معصية. اللي بيصوم ولا يصلي هذه طاعة وهذه معصية، لكن لا يبطل صومه. لا يبطل صومه من ناحية، ولا يمكن أن نقول له لا تصوم. طبعا ما دمت لا أبدا، نحن ننكر عليه عدم الصلاة وهكذا أبدا، نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر. من يشرب الخمر ويصوم نقول له يا أخي تقبل الله طاعتك. وكثير من الناس يصومون ويصلون ويشربون الخمر، وأقول له امتنع عن شرب الخمر، امتنع عن المعصية الفلانية. كثير جدا أيضا يعني يسألون المرأة غير المحجبة صيام إن شاء الله الله يقبله، ولكن حاولي أن تلتزمي بهذا، وهكذا دائما المعصية تنكر والطاعة مؤكد عليها وندفع الناس إليه. عظيم. الذكر والدعاء في رمضان وخصوصا في ليلة القدر. لما سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن عمل لا يسأل أحدا بعده فيه، فقال لا يزال لسانك ربا بذكر الله. الرطوبة الحقيقة الإنسان لما يذكر الله كثيرا فإن لعابه وريقه يجف، لكن النبي صلى الله عليه وسلم سمى هذا رطوبة. كذلك لخلوف فم الصائم أحب عند الله من ريح المسك. الخلوف رائحة كريهة لكنه أحب عند الله من ريح المسك. يعني الحقيقة قد تكون مخالفة للظاهر، فعلينا بذكر الله كثيرا حتى نجعل ألسنتنا رطبة. على فكرة مش هتكون رطبة، هي تجف، ولكن هذا الجفاف هو عند الله سبحانه وتعالى رطوبة، وهذا الخلوف هو عند الله سبحانه وتعالى مسك. فعلينا أن نفهم هذا المعنى، وهو أنه قد الوضوء على المكاره من موجبات المغفرة. الوضوء على المكاره يعني الدنيا برد وأنا مش عايز أتوضأ، لكن اتوضيت وكرهت هذا ولكنني فعلته عبادة لله فأنا على خير. كثير جدا من الناس يقول لي أنه يصوم ويصلي لكنه ثقيل على نفسه. أقول له لك أجران. يعني ما تفتكرش أنه أنت بتعمل الطاعة أنه تكون يعني بتحبها ولا بد أبدا، ده لكن يحمل نفسه عليه، تحمل نفسك عليه فتأخذ من الثواب أكثر. طيب في نقطة برضه فضيلة المفتي بالنسبة للدعاء، بالفتنة انه آية الدعاء واذا سألك عبادي عني فاني قريب اجيب دعوة الداع اذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
آيات الصيام والأحكام بتاع الصيام من أول شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، تأتي دي آية الدعاء، وبعدين أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم إلى آخر الآيات في سورة البقرة. مجيء آية الدعاء في وسط آيات الأحكام بتاع الصيام، لأن للصائم دعوة مستجابة. الدعاء مع الله سبحانه وتعالى يتخير فيه الزمان، ولذلك قال ينزل ربكم إلى السماء الدنيا في ثلث الليل الأخير فيقول هل من مستغفر فأغفر له، رواية البخاري بالضم كده فأغفر له، ورواية غيره فأغفر له. ففي زمان بنترصد في الدعاء. في يوم الجمعة ساعة لا يصادفها عبد مؤمن قائم يصلي إلا استجاب الله له. وهناك مكان كالملتزم وحول الكعبة وفي الصفا والمروة مستجاب الدعاء، وفي المواجهة الشريفة مستجاب الدعاء. وهناك أحوال كنزول المطر والمرض والضيق، وهناك أشخاص والسفر، وهناك أشخاص مثل الوالدين ومثل الصالحين اشركنا في صالح دعائك يا أخي، يقول النبي صلى الله عليه وسلم لسيدنا عمر. إذن فنحن في هذه الأربعة نترصد الدعاء. فأين موقف رمضان في هذا؟ رمضان ده الزمن الذي خصص للدعاء، فوجود هذه الآية في وسط كتب عليكم الصيام من الأول خالص إلى أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، وجود هذه الآية يدل على أن الدعاء له ارتباط عضوي وذاتي مع الصيام. الصيام بيطهر الإنسان ويجعله كده حالة من الحالات، حالة من الحالات التي تهيئ الإنسان للدعاء وتجعله أرجى بالقبول والاستجابة. من ضمن هذه الحالات السجود، فتحر أقرب ما يكون العبد إلى ربه وهو ساجد، تحر الدعاء في السجود، فقم أن يستجاب له، فقم يعني حري أن يستجاب له. فهناك حالات، هذه الحالات المظلوم أن الله يستجيب دعوة المظلوم ولو كافرا، لأن الله لا يعلم الظلم لعباده لا من مسلم ولا من غير مسلم، ولو كان هذا المظلوم كان فاجرا في أمور أخرى إلا أن الله يستجيب له دعاءه على ظالمه. فإذا هناك حالات، ودعاء يوم عرفة هذا من قبيل المكان ومن قبيل الزمان. فإذا شهر رمضان هو محل الدعاء بدون شك. عظيم. أنا قبل ما أدخل في الصدقة عندي سؤال. طبعا في أسئلة كتير، لكن يعني أرجو أن نكون مركزين على أهم القضايا، إلا إذا كان في حاجة أنا نسيها وترى حضرتك إنها في غاية الأهمية. بالنسبة أنا كان عندي سؤال عن الصوم الذي عليه الناس والصوم الذي ينبغي أن يكون. وبعدين وأنا جاي النهاردة للتسجيل اطلعت في جريدة الأهرام يوم، طبعا احنا بنسجل يوم 12 أكتوبر، على موضوع مكتوب عن شهية السوق المصرية تزداد في شهر رمضان وزيادة الاستهلاك بتاع الناس في هذا الشهر. هل شهر رمضان اللي احنا بنقلل فيه، احنا بناكل وجبة رئيسية وسحور، بينما في الأيام العادية 3 وجبات، فلفت نظري والكلام ده منسوب إلى المهندس صفوان ثابت رئيس غرفة الصناعات الغذائية باتحاد الصناعات، ونشرته الأهرام عن استهلاك اللحوم الحمراء يزيد في شهر رمضان بنسبة 50%. استهلاك الدجاج من 60 مليون دجاجة ل 120 مليون دجاجة في شهر رمضان، 100%. الأسماك بتقل النص بنسبة انخفاض 50. السمنة يزداد متوسط الاستهلاك فيها بنسبة 300%. طبعا في الزيوت الخام والآخر بنستورد في السمنة والزيوت 80% من الخارج والباقي من عندنا. الجبنة البيضاء بنزيد 10,000 طن عن المتوسط. الزبادي بنزيد بنسبة 300%. أنا جبت أرقام معلم عليها كده بسرعة. السكر بيزيد بنسبة 50%. الفول بيقل
مع انه هو وجبه رئيسيه، انما يظهر لان الطلب بيقل على الطعميه. فبدل ما بنستهلك من 15 ل 20 الف طن، يعني عفوا بدل 30 الف بنستهلك من 15 ل 20. الدقيق بدل 650 الف طن 825 الف طن. دي نماذج انا الحقيقه قطعتها كده وجبتها عشان اقول لحضرتك هل مفروض ان استهلاكنا في رمضان يزيد ولا يقل؟ وهل ده مما ينطبق عليه سلوكياتنا المظبوطه في شهر رمضان، ولا يحتاج الامر الى اعاده نظر؟ وكاننا، ما انا بتاسف عن هذه الكلمه، ننتقم من الصيام في الفطار، وننتقم من الجرعه الروحيه الصلاه والقيام وقراءه القران بالسهر وما يحدث في السهر. فضيلة المفتي الدكتور علي جمعة. لا يجوز زيادة الاستهلاك في رمضان. هذا شهر كان ينبغي أن نخفف فيه من العبء على أنفسنا وعلى الاستهلاك. أذكر لك حديثين عن سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه الصلاة والسلام. الأول يؤدي إلى إعادة النظر الذي تتكلم عنه حضرتك الآن. بحسب ابن آدم لقيمات. كلمة لقيمة تصغير لكلمة لقمة، ولقيمات يعني معدودات بيسموها جموع القلة. لقيمات يعني 3 لقمات، لا 3 لقمات صغيرة. بحسب ابن آدم لقيمات يقمن صلبه. لو رجعنا إلى علماء التغذية وهم يتكلمون عن السعرات الحرارية، وأن الرجل يحتاج إلى 3000 والمرأة تحتاج إلى 2200 ولا 2400 إلى آخره، وأن هذا الاحتياج مضبوط لدرجة إن مثلا قطعة من الحلوى تشتمل على 900 سعر حراري، وهي قطعة لا تزيد عن بوصة مربعة أو مكعب. معنى هذا أني إذا أردت أن أستوفي ماليه أكل 3 حتت فقط في اليوم من غير تناول أي شيء، لا لبن زبادي ولا فول ولا لحمة ولا أي شيء. وهذا هو الذي يكفي الإنسان في يومه كما خلقه الله. بحسب ابن آدم لقيمات يقمن صلبه. فإن كان ولا بد فاعلا من الشرع من نظام الاستهلاك الذي قد شاع فينا، فثلث لطعامه وثلث لشرابه وثلث لنفسه.